فضلا وليس أمرا، المرجو الاشتراك في القناة ودعمنا بزر لايك وتفعيل الجرس لتتوصل دائما بالجديد. كشف الحسين عابد رئيس مصلحة التواصل بمديرية الأرصاد الجوية وفق ما كتبته سيت إنفو أن الأمطار ستستمر في التهاطل يومه الجمعة ويوم غد السبت في مدن الشمال والوسط وسوس وشمال الأقاليم الجنوبية. وأوضح يعابد أن التساقطات المطرية ستكون مصحوبة برياح معتلة من قطاع الجنوب الغربي وقوية في الشرق وجنوب وشرق البلاد والمناطق الداخلية. وبخصوص التساقطات الثلجية، قال رئيس مصلحة التواصل بمديرية الأرصاد الجوية أنها ستهم المرتفعات التي تصل إلى 1700 متر وقمم الريف. ومن المتوقع أن تعرف عدة مناطق بالمملكة المغربية استمرار الأجواء المضطربة طيلة عطلة نهاية الأسبوع وإلى غاية يوم الاثنين المقبل. نشكركم على حسن المتابعة.